الكل بيعرف إنه يوم 7 أكتوبر كان يوم حاسم، وكان يوم النزوح العالمي بالنسبة للكل، وكان قصف في كل الاتجاهات، وين ما كان رعب وخوف. فاحنا يعني كنا آمنين في بيوتنا، وفجأة صار الضرب. فبعد يومين أو 3 بالضبط، احنا لأنه في منطقة الصناعة طلبوا منا نطلع. أول سكان طلعوا من المنطقة من غزة سكان الرمال، فطلبوا منا نطلع. طلعنا ووصلنا على الانصراط بدون وجهة، يعني بدون ما نعرف وين احنا رايحين. وصلنا لجنوب الوادي واحنا مش عارفين وين نروح، في اي مكان بدنا نطلع. طلعنا من الانصراط طبعا مرتين، مرة من المخيم الجديد وصلنا لمنطقة في وسط الانصراط، لأنه مخيم الجديد أول منطقة تهددت. طلعنا لنص الانصراط تقريبا. في نص الانصراط واحنا قاعدين قالوا المنطقة اللي احنا فيها اتهددت، فاضطرينا نطلع من المنطقة كلها. وين بدنا نطلع مش عارفين وين بدنا نروح، مش عارفين نهائي. فقررنا انه احنا نيجي هان لانه ما فيش لا اهل ولا اي حدا نعرفه في المنطقة هذه. قعدنا نعاني، قعدنا ليلة كاملة تحت البرد والشتاء، معنا زي ما انت شايف ست كبيرة، معنا أطفال. من وين نجيب حرامات، من وين نجيب فرشات، نعاني نلف عشان نجيب الإشي اللي بدنا إياه. لحتى الآن معاناة. ما هي زي ما انت شايف يعني كيف بدنا ننام. هاي تحت العرش اللي احنا عاملينها هذه. وكم نفر؟ احنا 15 نفر في خيمة. وين بدنا ننام؟ انت شايف يعني ما بدهاش شرح ولا بدها تفصيل. ولما صار هالداب الاول ايش قالوا لنا؟ اطلعوا، ما رضيناش. قعدنا بيجي شهر واحنا نستحمل في هالداب العلم على امل انه تفك، ما فكتش. عودنا سحبنا حالنا وهينا جينا، هاي لنا هالقد بالشهر. لا معنا لا حمامات بنظاف، لا دورة موجودة، لا أكل وشرب موجود، طحين ذبنا لما عثرنا عليه. بنعاني من كل إشي، مية، كل حاجة بنعاني منها.